Welcome back, ladies and gentlemen. I hope you're doing great and awesome this morning. اليوم راح نناقش واحد من خطابات السياسيين العرب اللي هو كينج عبد الله كينج اوف جوردن. حقيقة الخطاب هذا مليء بالكلمات الجيدة. أركز على هذا الخطاب لأنه كينج عبد الله is an Arab. He speaks Arabic and English and French. And the reason I'm discussing King Abdullah's speeches because it is fraught with hundreds of vocabulary that are really useful to you in your career and your language learning. هذا الخطاب بهواية كلمات مهمة تقدر تستفيد من عندها. فاللي أريده من عندك جيب ورقة وقلم واكتب ويانا هذه المصطلحات اللي دا يذكرها بالخطاب، لأنه هاي المصطلحات ضرورية جدا حتى تتعلم اللغة الإنجليزية. وهذا اللفظ مالته جيد جدا، يعني هو مثل British native speaker. حال he's better than British native speakers actually، بحكم دراسته الأكاديمية وبحكم اللفظ مالته واحتكاكه. فاللفظ مالته جيد جدا. فالأهداف الرئيسية مالتنا كلها لغوية، ما لها أي علاقة بالسياسة، مجرد لأنه يتحدث اللغة الإنجليزية بإمكانية عالية جدا، فممكن نستفيد من المصطلحات اللي دا يستخدمها في الخطابات مالته ونسجلها ونتعلم بعض المصطلحات من عندها حتى يكون درسنا هذا اليوم درس مفيد ومليء بالمصطلحات الجيدة. خلينا نشوف الخطاب مالته حتى ناخذ فكرة. In our history and in the history of the United Nations, when we find ourselves meeting virtually for the first time in the UN's 75 we find ourselves meeting virtually. فكلمة virtually اللي احنا عادة نستخدمها هسه هذه اللقاءات. virtually هي اللقاءات اللي تتم عن بعد عن طريق الانترنت واللي يكون بها الاتصال بين الاشخاص مو قريبين من بعض. As our world continues to grapple with COVID-19 and its far-reaching. Our world continues to grapple. Our world continues to grapple. هذه الكلمة اللي ضروري تكتبها عندك، اللي يكون بيها العالم مع الصراع والوباء اللي دا يصير على مستوى العالم. With COVID-19 and its far-reaching implications. And its far-reaching implications. الأبعاد مالت بعيدة المدى. far-reaching implications. طبعا إلها أكثر من ترجمة، لكن هذه الترجمة العامة اللي أنا دا أستخدمها حاليا هي مجرد اعتمادا على المعاني اللي أنا أعرفها. لكن الفكرة وين؟ إنه نعرف هذا المصطلح شنو معناه العام وليش دا يستخدمه بهاي الطريقة وكيف دا يستخدمه ضمن النص السياسي اللي دا يتحدث عنه. And as our people look towards us to navigate these uncharted waters with bold statesmanship. Uncharted waters هي المياه المجهولة أو التي لم تسر فيها السفن، هذا المعنى الحرفي مالتها. لكن المعنى العام هو أبعد من هذا. المعنى العام اللي دا يتحدث عنه هو المسير في أماكن لم يتم التخطيط للمسير بها، اللي هو دا يتحدث عنها حاليا. It is incredible how a virus that infected a single person in one corner of the globe has grown and expanded to hit the very foundations of our international system. هنا the very foundation ما يقصد به جدا. very معناها the same. The very foundation هنا يقصد بها the same foundation. Our global economy. Global economy طبعا اللي هو الاقتصاد العالمي. واحدة من أجمل المهارات اللي يتمتع بها الخطباء السياسيين الناجحين هو إمكانيته على جلب الصورة الملونة لمخيلة المشاهد، بحيث ما يستخدم فقط أسماء ويستخدم أفعال، لا، لكل اسم يستخدم صفة ولكل فعل يستخدم ظرف. فمن دا يجي يقول uncharted waters ما دا يقول waters، دا يقول uncharted waters، فدا يستخدم صفة وياها هاي صفة ضمن مجال احنا نسميه collocations، متلازمات. من دا يجي يستخدم اسم دا يخلي له صفة، فهذا يخلي عنده إمكانية في إيصال الفكرة أسرع وأقوى، ومدى تأثيرها على المتابع
يكون ضمن 3 مسارات اللي هو ethos, logos and pathos. ده يعتمد على ethics، ده يعتمد على passion، وده يعتمد على logic من ده يتحدث. فهو عنده 3 معايير أساسية اللي هي ethos, pathos and logos، ethics, passion and logic، حتى يكون وقعه تأثيري على المتابع، لأنه هو ده يتابعه كثير ناس من حول العالم ومن كافة الدول، فبالتالي لازم يكون متنوع في اختياره للمفردات ومتنوع في اختياره لوسائل الإقناع الجماهيرية اللي تعتمد على اللوجيك اللي هو المنطق، تعتمد على passion اللي هي العواطف، وتعتمد على ethics اللي هي الأخلاق، اللي هي المعايير الأساسية لإقناع الجماهير بفكرة معينة. طبعا الخطباء السياسيين والخطباء الدينيين يستخدم كل واحد من هذولي بنسبة معينة. في الفئات اللي يكون بها المجتمعات نوعا ما الإدراك مالتهم ومستوى التعليم مالتهم غير كافي، المجتمعات اللي هي developing countries، الدول النامية أو دول العالم الثالث أو الرابع، يستخدمون عنصر passion اللي هو العواطف أكثر مما يستخدمون عنصر logic، ويستخدمون عنصر ethics. بعدها تيجي موضوع ethics يستخدموه بالإقناع. لكن نرجع للموضوع. If the lesson of just how interconnected we really are interconnected أضيفها إليك للقائمة. this virus by turning inwards. It does not stop at borders, and nor should our cooperation. We cannot beat this virus. لا نستطيع التغلب على هذا الفيروس. فهنا كلمة beat ليس يضرب وإنما يتغلب. We can only overcome COVID-19 and what comes beyond it through a renewed integration of our world, a reglobalization that makes the well-being of all our people. Renewed integration اللي هو التعاون أو الاندماج المستجد بين الدول، لأنه ده يتحدث عن تعاون مع أكثر من دولة. The ultimate goal. A reglobalization that capitalizes on each country's potential. The ultimate goal. Well-being اللي هي الصحة. Ultimate goal اللي هو الهدف السامي أو الهدف النهائي. كلمة أخيرة حتى ما يكون الفيديو طويل. A reglobalization that capitalizes on each country's capitalizes. احنا نعرف كلمة capital معناها العاصمة أو capital الحرف الكبير، لكن نستخدمه كcapitalize يعني يستثمر فيه، يعني يستثمر في موضوع معين. أوكي، فهذا المصطلح دقيق. Keeping the flow of vital supplies open. A reglobalization that better equips us for a post. Vital supplies آخر كلمة عندنا اليوم، أو المؤن الجوهرية أو الرئيسية أو العنصرية في مجال مكافحة كوفيد-19. هذه كانت بعض المصطلحات الرئيسية. راح أخلي رابط للفيديو بالوصف حتى تقدر تطلع على الفيديو وتشاهده، لأنه بالحقيقة ما أقدر أنشره لأن بحقوق نشر وممكن يسبب لنا فيسبوك مشاكل. حبيت أضيف لكم هاي الطريقة ممكن تتعلم من عندها، لأن نسبة استجابتك لهذا الشخص أعلى مما تستمع مثلا إلى بوريس جونسون اللي هو رئيس وزراء بريطانيا، بسبب اللكنة وبسبب استخدامه سريع للمفردات وبسبب كوننا احنا نألف الأشخاص اللي نعرفهم ونتعلم أفضل من أشخاص نعرفهم أكثر مما من أشخاص ما نعرفهم. هذه الفكرة الرئيسية. ربي يحفظكم